السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خوتنا وأحبابنا وعائلتنا أحباب أثاث الثقة. اليوم جبنا لكم كالعادة موديل جديد اللي هو موديل إزميرالدا. موديل إزميرالدا مصنوع من الخشب الأحمر، فيه 3 portes coulissantes. البابين الايمن والايسر اللي هما مرايات فيهم l'incision يخرجوا ب motif شباب ما شاء الله، والباب الوسطاني ثاني فيه deux motifs يشعلوا بال LED، ومن الفوق خاوتنا عندكم deux spots يشعلوا بال jaune. نخلوكم تشوفوا التفاصيل تاع الشكل الخارجي تاع الارموار. في الجانب الايمن خاوتنا فيه 4 les étagères، donc عنده 5 طبقات. في الجانب الاوسط خاوتنا فيه étagère و la tringle تاعك. على اليسار ايضا عندك 4 les étagères، سما 5 دفات. Le lit تاعو فيه 1m60 على 1m90. La tête de lit تاعو فيه motif يشعل بال LED، capitonné كامل بال anti-tache. وزدنا له un coffre في le petit dossier. La table de nuit ثاني فيها motif يشعل بال LED، فيها قاعدة زجاجية وفيها un tiroir اللي واسع ما شاء الله، كالعادة toujours بال glissière. La coiffeuse تاع la chambre à coucher ازميرالدا خدمناها style L، فيها 3 tiroirs كبار plus un petit tiroir، وفيها قاعدتين زجاجيتين plus المراية. كالعادة خوتنا les tiroirs كامل بال rail. خوتنا وحبابنا السعر تاع هاد la chambre à coucher هو 13,800,000، 13,800,000، والنقل والتركيب مجاني ل 48 ولاية. وال pack ما ننساوش خوتنا اللي يقعد toujours en promotion، اللي فيه sommier coffré، ال matelas D 30، ال porte-manteau، ال pouf، وزوج مخايد ومسند ب 3 ملايين فقط. نحن رانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة، ما عليكم غير الاتصال بنا وحنا نكونوا عند باب داركم. اثاث ثقة تتمنى لكم السلامة والعافية، مع السلامة، نتلاقى في موديل اخر.